هذا لازم نقص جناحه ونطلعه من المزرعة. ان شاء الله خير. اصعد. يا ولد بس ما رخصتك. ابني انت بعدك ولد شاب، ايش عجب تشتغل بهاي الشغلة التعبانة؟ استاذ ماكو شغل، يا ريت تلقى لي الشغل واعيش من وراه. ان شاء الله خير، اصعد وياي. استاذ حسن. اهلا، هلا استاذ. اهلا. جواكم الله. عرفكم محمد، من اليوم اعتبروه عامل وياكم، واريد تديرون بالكم عليه. جواكم الله. جو حيلك الاستاذ. حسين وعلا، وحسبوا حسابكم محمد بمكان، اذا انا ما موجود محمد مسؤول بمكاني بالمزرعه. صار. بعد ما اوصيكم، بارك الله بكم، كملوا شغلكم الله يحفظكم. هسه هذا صار له اسبوع وصار مسؤول علينا. هذا لازم نقص جناحه ونطلعه من المزرعة. ما دام صاروا بعيدين عن السيارة قوم بس راقب وشوف شو راح اسوي. قوم. هسه لوز ان شاء الله. محمد اخذ سترتي خليها بالسيارة بين ما اكمل شغله واجي. محمد ما اوصيك على الجماعة، راقب لي شغلهم بين ما اروح البيت انا. في امان الله. ان شاء الله حبيبي انت. زين وين راح الصكوك؟ حسين سوي روحك ما منتبه عليه. حجي كان نجحت الخطة.